يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكائيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعر ولا جبل ما في وعر اجعل خير عمري آخرا وخير عملي خواتيما وخير أيامي يوم ألقاك فيه. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكائيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعر ولا جبل ما في وعر اجعل خير عمري آخرا وخير عملي خواتيما وخير أيامي يوم ألقاك فيه.
ولا تخالطه الذنوب ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكائيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعر ولا جبل ما في وعر اجعل خير عمري آخرا وخير عملي خواتيما وخير أيامي يوم ألقاك فيه. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الذنوب ولا يصفه الواصفون ولا تغيره ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكائيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعر ولا جبل في وعر اجعل خير عمري آخرا وخير عملي خواتيما وخير أيامي يوم ألقاك فيه. يا من لا تراه العيون
ولا تخالطه الذنوب ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى يعلم مثاقيل الجبال ومكائيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعر ولا جبل ما في وعر اجعل خير عمري وخير عملي خواتيما وخير أيامي يوم ألقاك فيه. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الذنوب ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومكائيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا ولا بحر ما في قعر ولا جبل ما في وعر اجعل خير عمري آخرا وخير عملي خواتيما وخير أيام